شكرا للمنتخب الكوديفواري، حق الله، شكرا للشعب الكوديفواري، شكرا للكوديفوار بأسرها. حق الله فرحتونا، وحق الله العظيم نسيتونا هذاك الشيء وفرحتونا من هزيتونا الراية ديالنا المغربية العالمية اللي يعرفها العالم ويحترمها العالم ويقدرها العالم. تحياتي لكم ونشكركم بزاف، و dédicace لكم كاملين من القلب الناس ديال الكوديفوار. تحياتي لكم Marocco، في بلاد انتم خوتنا، واجيو مرحبا بكم في بلادنا، مرحبا بكم، حنا خاوه، حنا جيران، حنا جيران، حنا Marocco وانتم الكوديفواريين، حنا خاوه خاوه، حنا خاوه خاوه خوت. مرحبا بكم، فرحتونا وزدتو كملتوها بالفرحه، هي من زيتو احتفلتو هنا في المغرب. هنا الناس اللي يقراو في الجامعة واللي ساكنين هنا من الناس ديال الكوديفواريين. À tout le Maroc, vraiment, je suis fier de la Côte d'Ivoire aujourd'hui. Merci le Maroc. Je vais vous dire merci pour tout ce que vous avez fait. Vraiment, on forme une famille. À partir d'aujourd'hui, nous sommes comme une famille. صراحة وحق الله العظيم لا فرحنا معاهم على برا وفرحوا معانا مساكن تا هما على حسب الكوديفوار. والصراحة والله العظيم لا أخلق شعب وأحسن شعب الصراحة هما الناس ديال الكوديفوار. ما نعم. تقريبا الانجاز اللي حققته المنتخب الكوت ديفواري في هذا النهائي، تتمناو المنتخب الوطني ان شاء الله في 2025 لقب مغربي ان شاء الله. حنا فرحانين بهذا الفوز ديال الكوت ديفوار ومن قبيلة، وحنا من الدور 16 وحنا فرحانين ليهم. Maroc زين بزاف. شوفوا الناس كي طيبين، شوفوا الناس كي كرامه، شوفوا الناس كي فقراء وقابلين على الفقر ديالهم ويحماقوا على الفرحة ديالهم وعلى البلاد ديالهم، وتجيهم غير على بلادهم باش يطلعوها. هما كانوا ميتين مساكن، كانوا ميتين، عرفتي طاحوا الارض كاع ما نواوش راسهم مساكن غيدوزوا. وناضت المغرب وتحامست وتقاتلت، وبسببهم دخلت جوج ديال اللاعبيه باش تربح، باش تدوز الكوت ديفوار. علاش دوك اللاعبيه حنا دايزين دايزين، حنا راه دايزين دايزين. دوك اللاعبيه شي كانت ماشي الكوت ديفوار، ما كانتش الكوت ديفوار جاية لنا في الطريق، راه دوك اللاعبيه ما غنلعبوهمش حنا داك الماتش، حنا غنلعبوا غير الدراري اللي جالسين. علاش حنا راه دايزين، فهمتيني، حنا راه دايزين، فهمتيني. ولكن حنا دوك الناس بغينا ندوزوهم صحة ودوزناهم صحة، وخا تقسينا حنا ما عندناش المشكل، من دوزناهم هما وشناهم بانوا قويين في الماتش الاول وفي الماتش الثاني وفي الثالث وفي الرابع وفي الخامس وفي السادس وفي السابع، فرحنا ليهم بزاف، عرفناهم ما يديو الكاس بجهد الله. علاش الفرقة اللي تدخل وتلعب بالنفس ديالها وتلعب بالضغط ديالها وتلعب بال contre-attaque ديالها زوينة وتقاتل على البلاد كلها، خصك تفرح معاها. علاش تفرجك الكره، داوه صحة، ما داوهش بالزهار ولا داوه بسميتو. علاش خرجوا من القبر ومن خرجوا للدنيا صلحوا الحياة ديالهم، صلحوا الحياة ديالهم وتبارك الله ربي ما خيبهمش مساكن. فرحوا، شوف كيف فرحوا مساكن، غيموتوا بالفرحه. وانا باش فرحوني حق الله من هي تهزت هذيك الراية المغربية هكا تهزت في وسط ال terrain ديال الكوت ديفوار وفي وسط ال coupe ديال الكوت ديفوار تهزت، ومساكن يفرحوا بينا ويقول لك شكرا Marocco، ça va Marocco، تحياتي لكم من المغرب، محمد السادس تبارك الله عليك، شكرا لك، انتم خوتنا، انتم الجيران ديالنا، انتم العائلة ديالنا، انتم الناس الظريفين، الناس الثقافيين، الناس التقليديين، الناس اللي ما عندكمش مع جوج الوجوه. وفعلا حنا ما عندناش مع جوج الوجوه، حنا عندنا مع وجه واحد، وجه المغربي كما تشوفوا اليوم تشوفوا لا غدا. الحمد لله الدراري ديالنا الحمد لله مشاو لتمايا، تهلاو فيهم وشراو لهم، هذوك الناس اللي مساكن ما عندهمش تعاملوا معاهم وتتعاشروا معاهم وفرحوا معاهم وكملوا معاهم الماتشات كاملين حتى ال finale. باش تعرفونا حنا قلبنا بيض ونحماقوا على الكوديفواريين ونموتوا على الكوديفواريين. واخا المنتخب المغربي تقصات، واخا المنتخب المغربي تقصات، الشعب المغربي اللي مشى يتفرج في الكوديفوار ما جاش، بقى مع الكوديفوار، بقى مدعم الكوديفوار، بقى مساهم مع الكوديفوار حتى دات الكاس الكوديفوار. ومن دات الكاس خرجوا مساكن للشارع، ما يقولوش viva كوديفوار، viva الكوديفوار، أو يقولوا شكرا Marocco، شكرا Marocco، ça va Marocco، ça va bien Marocco، تحياتي لك محمد السادس. عرفتي غيموتوا بالفرحه مساكن، يقولوا لنا نتوما خوتنا، عائلتنا، نتوما حبابنا، مرحبا بكم في الكوديفوار، مرحبا بنا عندكم في سميتو في المغرب. الصراحة الله احسن شعب، الصراحة احسن شعب، شعب زويون، شعب ملي عمرها سلعه، شعب في ما مشى يدير بلاصتو. علاش؟ قلبهم بيض مساكن، قلبهم ظريف والله العظيم. الناس ديال افريقيا كلهم الله يعمرها سلعه. الناس ديال افريقيا دراوش مساكن وبساطة وفقراء وحامدين الله وشاكرين الله، وهما مساكن فهمتيني يبغوا يصلحوا البلاد ديالهم، حتى هما مساكن ويبغوا يخدموا على البلاد ديالهم باش حتى هما يبانوا في وسط العالم، فهمتيني، باش يعرفهم العالم والله العظيم. تحياتي لكم. وش نقول لكم، انا نشكر المدربين ديالنا والله العظيم، نشكر الزاكي ونشكر عموتة ونشكر الركراكي، حق الله احسن مدربين هادو اللي يكتبوا التاريخ ويصلحوا البلاد في المغرب ويهزوا الراية المغربية في اي بلاد. وتحياتي لكم بزاف بزاف والله، وشكرا للمنتخب المغربي. شوف واخا تخسروا ولا تربحوا راكو خوتنا وراكو حبابنا وراكو عائلتنا. علاش نتوما اصلا كي خسرتو كي ربحتو راكو تقاتلوا على البلاد وراكو تصلحوا البلاد. وتحياتي لكم بزاف والله العظيم، انا نشكركم بزاف والله العظيم، نشكر خوتي المغاربة كاملين ونشكر خوتي الكوديفواريين كاملين مساكن، نشكرهم على ديك الفرحة وعلى ديك الراية اللي هزوا في ال terrain. والسلام عليكم.